اخباركم؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله احوالكم تكون طيبه وتكونوا كلكم على خير وبخير. صراحه توحشتكم كاملين، تسمحوا لي بزاف على هاد الغبره حيت كنت عيانه شويه. هذاك الشيء علاش وتوصلت بواحد الهدايا، ماشي غير هديه. هاد الصاك هذا اللي كيبان لكم هنا كبير تبارك الله، راه ثقيل. انا الصراحه ما قديتش نهزو، صيفطت ليا واحد لابوني واحد الغزاله، كنقول لها شكرا لك بزاف على هاد الهدايا اللي صيفطتي ليا. انا دابا غادي نحلهم وغادي نشاركهم معكم. المهم انا راه الصراحه حليتهم قبل، ولكن حبيت باش نشاركهم معكم. غادي نبدا بديال الوالد هما الاولين، حيت ان شاء الله قريب عيد ميلاد ديال ولادي بجوج، غادي نجمعهم بجوج. المهم كاين فرق بيناتهم، ولكن انا جمعتهم بجوج. وليد سمحوا لي، وليد وملاك. ودابا غادي نوريكم. صيفطات ليه هادو ديال الطبله ديال الكرز، وصيفطات ليه هذا سبيدر مان اللي كيحمق عليه وليد، كيتسطى عليه. هذا غادي نحلو دابا هاد لابوط ونشارك معكم حتى هي اشنو فيها. الصراحه كنشكرك بزاف لان سهلت عليا بزاف تاع الحوايج، حيت هنا تلاقيت بزاف تاع الحوايج غادي ينفعوني بزاف هنايا. كاين هذا النط ديال الطبله ديال البلاستيك ديال الكارز، حيت التيم اللي غادي ندير للوالد هو هذا ديال الكارز. صيفطات ليا هاد الدعوات، يعني باش تكتبي هكا للدراري وتصيفطيهم ليهم. صيفطات ليه هاد المطبخات، صيفطاتهم حتى همايا. صيفطات ليه هاد لابواط هادي بحال هكا، صراحه زوينه عجباتو. يدير فيها هكا لي بونبون ديالو، ولا يدير فيها بسكوي ولا اي حاجه يديرها فيها. سمحوا لي. صيفطات هاد المفرقعات هادو راه كتعرفوهم كاملين، صيفطاتهم لينا حتى هما. صراحه سهلت عليا بزاف تاع الحوايج. وهذا المارشميلو انا حليت وحده غزال، الصراحه لا علاقه بهذاك اللي كناخذوه في السوق، لا علاقه به. كتحطيه في فمك كذوب زوين. هذا صيفطات ليه هاد البونبون بحال هكا بزاف من راكم عارفين الدراري الصغار، يعني عرفات عزيز عليهم هادشي. صيفطات لهم هادو اللي بحال هكا حتى همايا، هما يكونوا واضحين باينين لكم بحال هكا. وصيفطات هاد لي بونبون هادو اللي كيكون فيهم هكا الشوكولاط بحال هكا. المهم انا غنوريكم على الجنب ديالي باش ما تكونش هنا هكا الدنيا عامره. صيفطات ديال لي كوبليتا هما ديال كارز، ها هما بحال هكا. وصيفطات هاد البلاستيكات اللي كدير فيهم الكادوات للدراري الصغار هكا ملي كيكونوا غاديين، ولا داكشي اللي عطيتيهم وما كلاوش كتحطيهم ليهم فيهم. صيفطات ليا جوج ديال لي باكي. صيفطات هاد لي بغاسلي هادو بحال هكا، كتصاوبي بهم بحال النضاضر. المهم اللي عجبك كيكون فيهم الضو بحال هكا. غادي نوريكم كيفاش دايرين، حيت خليت وحده. شفتوا مرة فاش كطويهم كيبقى يشعل فيهم الضوء. شنو تكون باينه لكم بحال هكا. شفتوا المهم ها باش تفهموا كيفاش كيجي. وصيفطات ليا هاد العبيدات هادو ديال لي صالي، الصراحه كينفعوا زوينين. هادو حتى هما نفاخات كبار يمكن على ما كنظن. وهذا الباسي بحال هكا، يعني كامل مكمول. وصيفطات غير كون خصها غير كيك وهي دارت لي عيد الميلاد كامل. صيفطات هادو اللي كداروا في العصير، هادو بحال مضلات صغيورين كتحليهم كتخشيهم في الكاس العصير، ولا هكا في شي حاجه في المملحات، ولا فاش ما بغيتي، ولا تزوقي بهم كيجيو زوينين. المهم هادشي هو ديال الوليد اللي توصل به وليد. ودابا غادي نبدا لكم ديال ملك. صيفطات ليها
هذا ها هو راه حليته غادي نوريه لكم. غزال الصراحه هذا عرفتي غير الريحه طالعه منه غزاله. صيفطات ليها حتى هي سمحوا لي غادي نحاول نجبدهم كاملين. المهم اش غندير لكم صيفطات ليا الصراحه بزاف تاع الحوايج اللي غينفعوني بزاف على حساب هكا الوليدات. صيفطات هاد لي بونبون اللي دايرين بحال هكا، هادو اللي دايرين بحال هكا. صيفطات ليها هادو ديال لا غين دو نيش، ها هما صيفطات ليها جوج. صيفطات ليها وحده فيها هادي وحده فيها جوج، وصيفطات ليها هادو بحال لي بونبون بحال هكا. وريتهم لكم راه عند وليد وعندها حتى هي. صيفطات ليها هاد لي بغاسلي هادو بحال هكا. يمكن صيفطات ليها جوج ديال لي باكي باش تعطيهم لصحاباتها تديهم ليهم ولا. المهم هادي حتى هي هاد لي شاصي بحال هكا، يمكن غير وحده فيهم. وصيفطات ليها هاد البابي بحال هكا وهادو بيصلات بحال هكا حتى همايا. الصراحه هكا كيكونوا مفرقين احسن من دوك لي باك، يعني كيكونوا شي حوايج فيهم كاع ما بغيتيهم وبزز منك كتاخديهم. صيفطات لي هاد المفرقعات بحال هكا حتى همايا. وهادو هادو بحال هادوك اللي وريتكم ديال الوالد، هي صيفطاتهم ليها بحال هكا لي بغاسلي هادو كيداروا في اليد. هي والد صيفطات ليه النضاضر، هادو كيتصاوبوا بهم النضاضر، وهي صيفطات لهم هادو هكا بغاسلي تا هما كيما كنتو شفتوا كيفاش كيشعل فيهم الضوء بحال هكا. هادو مصاصات، هادو نفاخات حتى همايا. هاد لابواط بحال اللي عند والدين كيما قلت لكم كتحل بحال هكا، ديري فيها لي بونبون ديالها ولا الصرف ولا اللي بغات ولا البسكوي ولا اللي عجبها غادي تحطو فيها. وهاد العويدات ديال لي كوف ماشي ضروري تخدمي بهم لي كوف، خدموا ممكن تخدمي بهم اي حاجه. المهم انا غنصاوبهم واحد اللعيبه غادي نوريها لكم وغنشارك معكم ان شاء الله. صيفطات ليا هادو ديال لي ميني هامبرغر بحال هكا، نصور فيهم نيت زوين الصراحه، عجبني الشكل ديالهم وما عمرهم بانوا ليا هنايا كاع في السوق، عمر ما بانوا ليا بحال هادو، شي حاجه يعني لي جديده. وصيفطات ليها هاد الطربوش ديال فروزن، ها هو كيجي فيه هاد اللعيبه بحال هكا وزوين رطيب من هنا وسخون، وفيها الضفره ديالها بحال هكا نازله. صيفطات ليا هادو الحق هادو راه كبار، ما عرفتش كيبانوا لكم مزيان ولا لا. راه شتي قداش يدي راه دخلات فيهم، هادو كبار تعمروا هكا بلي بونبون ولا المهم باي حاجه تقدري تعمريهم ولا بالشكلاط. هادو تا هما ديال لي كاب كيك. صيفطات هاد جوج شكال بحال هكا وكبار تا هما عراض بحال هكا. وهذه عجباتني الصراحه، شوفوا قداش تبارك الله راه كبيره، فيها على حساب انك تزوقي بها لي كاب كيك ولا لي دونات اللي بان لك بحال هكا. فيها فراشات وفيها قليبات وفيها هكا بحال دوك الحبيبات الصغار بحال الفرميسيل. زوينه هذه عجبتني الصراحه، كتنفعني بزاف. وهادو قروط الدعوه بحال هادوك ديال الوالد الصراحه صيفطات لهم بحال. وهذا الحليب ديال الكوك، الصراحه بغيتو على حساب واحد الوصفه وكانت سمعتني بغيتو وصيفطاتو ليا حتى هو. وهذا السيرو ديال اللوز، هذا السيرو ديال اللوز بحال هكا. ودابا هادي لي بوب كورن، هذه القليه صيفطاتها ليا بحال هكا، فيها المالحه والحلوه. غادي نخليكم تقدروا تشوفوا كيفاش كيجيو. كتجي الباكيه بحال هكا، كتحيدي هاد البلاستيكه كتخليها في هاد الخنشه وكتدخليها الميكرو اوند. هما عاطيين في الوقت وعاطيين كلشي شحال كتبقى، وكتخرجيها
فيها واقيلا 3 تاع الثواني اللي فيها اللي كتدخل 3 ثواني اللي فيها ولا 3 دقائق، المهم فيها 3 وصافي. كتدخليها وكتخليها حتى كترطق كتخرجيها. ولا بقى لك هكا شي حبيبات اكيد يمكن راه كتعاودي ترجعها. المهم جوج مالحين وحده حلوه صراحه عجبوني هادو وساهلين عمليين، يعني ما غاديش تعذبوا معاهم كاع. ودابا غادي نوريكم الهدايا اللي صيفطات ليا حتى انا وعجبوني بزاف بزاف. وكلمه شكر الصراحه قليله في حقها، حيت الصراحه عجبني هادشي اللي صيفطات ليا. غير نبدا لكم بهاد لافيست هادي، حيت انا عرفتني كنلبس الطويل اللي الصراحه غزاله وكلاس في اللبسه ديالها. ما عرفتش واش باينه لكم مزيان ولا لا. طويله كتجي بحال هكا، فيها هاد الجويب بحال هكا هنايا سامبل زوينه عجبتني. وصيفطات لي واحده اخرى سبور شويه، هذه كلاس وهذه سبور. هذه حتى هي حمقاتني اللون ديالها غزال، كتجي فنه في اللبسه، واخا قصيره شويه ولكن زوينه الصراحه. شوفي بحال هكا فيها الكميمات هكا بلاستيك هنايا كيتجمعوا، درتي بحال هكا تجي بحال هكا كتسد بالسلسله. وفيها الجويبات هنا، فيها واحد الجويب هنا عجبني الصراحه، جا زوين هكا في الكم الاخر. وصيفطت ليا هادو شمعات دايرين بحال هاد الشكل، غنحلهم لكم تشوفوهم صراحه. واحد الريحه طالعه واعره. انا غادي نحلها كلها. المهم صيفطات ليا فيهم جوج كيجيو بحال هاد الشكل في هاد الباكي هادو. راه كان هادشي كلشي كان مغلف الصراحه وحليته، كيجيو بحال هكا. عرفتي واحد الريحه يا سلام تاع الفرامبواز غزاله، عاطيه الريحه مجهده صراحه عجبات. وصيفطات ليا هاد الصغار اللي كيجيو بحال هكا كاري. المهم انا مبغيتش ندير هكا. صيفطات ليا هادو فيهم الدايرين والكاري، الصراحه عجبوني زوينين وغادي يحتاجهم نيت في هاد العيد الميلاد ديال وليداتي. صيفطات ليا سقيشرات عجبوني وحمقوني. شوفوا كي دايرين، فيهم 3 بحال هكا. هادو ماشي خيط، ماشي قطن، ماشي سميتو، المهم خيط. هادو عجبوني فنين. وهادو سريبتات زوينين الصراحه، خصوصا دابا رمضان جاي ان شاء الله عند الابواب، الله يدخلوا علينا بالصحه والسلامه. صيفطات ليا جوج، وحدين هكا في البلو مارين وحدين في هاد الفيغ هذا بحال هكا. وهادو ديال ايفوشي فيهم الصراحه زوينين هكا في السفر، فيهم جيل دوش وشامبان. المهم وجيل ديال اليدين يمكن، وهذا ديماكيون على ما كنظن هذا. المهم هاد لاتروس بحال هكا صيفطاتو لي الصراحه زوين هكا في السفر خفيف، كانت شي تاطيره هكا خفيفه. وغنوريكم هاد البلاطو، راه كانوا مجموعين في هادشي ومقادين، ولكن اختكم روناتو. صيفطات ليا هاد الكويسات، غادي نوريكم شنو كانت خاشيه فيهم. صراحه زوينين، بقى فيهم التيكيت زوينين، عجبني الشكل ديالهم هكا في الدوغي بحال هكا. صيفطات ليا 3 تاع الكويسات، وكل واحد دايره فيه هاد الجرنيات هادو بحال هكا. غادي نوريهم لكم. المهم صيفطات ليا هاد الكويسات اللي بحال هكا كيجيو زوينين 3 صراحه عجبوني بزاف. نحيدهم باش نوريكم شنو كانت خاشيه وسطهم. كانت خاشيه هاد الغوز اللي عجبني اللون ديالو بحال هكا، وهذا حتى هو زوين. وانا حيت عرفتني الصراحه انا عزيزه، انا ما عنديش مع المكياج بزاف، ولكن الصباغه تاع الظفر كنحماق عليها. صيفطات لي واحد العكر اللي اللون ديالو غزال. غادي نوري لكم اللون تاعو كيفاش داير، شوفوا كيفاش داير، نتمنى يكون باين لكم. فيه واحد الريحه غزاله.
عجبني الصراحه، عجبني. وصيفطات لي هاد الصبيغات ديال ايفوشي، هاد الصغيورين وقيلا على ما كنظن صيفطاتهم الملك. هاد الصغيورين هكا، حيت عارفه تاي عزيز على الفيرني بحالي. هما صغيورين هادو، وهادو تا هما صغيورين، وهادو اللي قلت لكم عجبوني بزاف اللوينات ديالهم. صيفطات ليا ريسي بحال هكا. وهاد جيل دوش صراحه ما عرفتش، ما حليتوش، ما عرفتش ريحتو كي داير، حيت باقي مسدود بالبلاستيك. بالحق غير لومبراج ديالو عجبني بزاف. يقدر تعلقيه من هنا فيه واحد اللعيبه هكا وهكا، اكيد غادي تكون ريحته زوينه. المهم ما عرفتش شنو مريحه فيه، زوين زوين والله الا بوغوس. واحد البغوش هنايا غزال. المهم هذا عنده عده استعمالات، تقدري ديريه هكا فشي تريكو الا كنتي لابساه، ولا في الشعر، ولا فاش ما بغيتو ديروه. صراحه جا زوين وعجبني. فيه هادو هكا هنا بحال القريرصات، فيه 3 يعني تلبس هكا فشي تريكو، ما عرفتش واش كيبان بحال هكا، ولا الا كنتي دايره هكا شي مشيطه وكنتي معروضه، حتى هو غيجي فيها زوين. وهذا البلاطو هكا زوين صراحه، عجبني الابيض. واللي عجبني بزاف هو هذا الكوفري هذا ديال الدوش. شوفوا كي داير الغزال، فيه جيل الدوش، ها هو فيه جيل دوش، وفيه كريم ومرطب الجسم، وفيه وقيله في واحد اللعيبه لداخل كديري بها مساج، وفيه واحد الكريم اخر، وهذه ريحه. المهم غير الشكل تاعو راه كيبان غزال وراقي وكلاس، كيبان واعر. وهذا ديال هذا ديال مارك ديال زاقا، غزال عجبني. شفتوا كيجي بحال هكا، وعنده السميطات بحال هكا اللور، وكيجي لداخل بحال هكا فيه واحد الجيب كبير، وفيه هنا هاد الشويبات صغيرين، فيه هاد اللعيبات في السلسله زوينين. المهم هادو هما الهدايا اللي انا توصلت بهم من عند السيده، هي ابوني عندي ودخلت عندي الواتساب، وكنجمع انا وياها كنهضر معاها، كنقول لها شكرا لك بزاف. وكما قلت لكم يعني كلمه شكر قليله في حقها. وبسلام عليكم حتى شي فيديو اخر ان شاء الله. وما تنساوش التشجيعات ديالكم، وتبارطاجيو الفيديو باش هكا القناه تاعنا يعني تكبر، ونكون عائله كبيره بزاف. وبسلام عليكم حتى شي فيديو اخر ان شاء الله.